بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد فلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. في هذه الآيات من سورة الحج يبين الله تبارك وتعالى لرسوله صلوات الله وسلامه عليه العاقبة والنهاية التي انتهى إليها الكفار المعاندون المكذبون لرسلهم قبل نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. وفي هذا تذكير بأن مصائر هؤلاء المعاندين هو مصائر السابقين. وإن يكذبوك، يعني محمد يكذبه، قد كذب النبي صلى الله عليه وسلم أولا يعني كفار قريش العرب بأكملها، كذبت النبي صلى الله عليه وسلم في أول أمره النصارى الذين كانوا بالجزيرة، اليهود الذين كانوا بالجزيرة وألبوا عليه من خارج هذه الجزيرة، فقد كان التكذيب للنبي تكذيبا عاما في كل من أرسل إليهم إلا البدايات القلة القليلة التي بدأت مصدقة ومؤمنة بالنبي صلوات الله وسلامه عليه. والآيات كما ذكرنا أن هذه نزلت في السنة الثانية من هجرة النبي صلوات الله وسلامه عليه. قال جل وعلا: فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين. كل هذه الأمم والقرى كذبت رسلها، وكذبت يعني قالت للرسول: أنت كذاب وما جئت به كذب وليس هذا بصدق وحق. فكذبوا أن يكون الله هو الإله الواحد الذي لا إله إلا هو، وأن يكون يوم القيامة حق، وأنه سيحاسبون على أعمالهم من الكفر والشرك. ردوها فكذبوا بنفس هذا التكذيب. قال جل وعلا: فأمليت للكافرين، أمهلته. أعطاهم الله تبارك وتعالى فسحة طويلة من الوقت لعلهم يرعون، وكذلك استدراج لهم. ثم أخذتهم بالعذاب، أخذهم الله تبارك وتعالى بالعذاب أخذ عزيز مقتدر، كل أمة من هذه الأمم. فكيف كان نكير؟ سؤال لبيان تعظيم يعني عقوبة الرب تبارك وتعالى التي نزلت بهم. كيف كان نكيري عليهم؟ طبعا نكير الله عز وجل يعني إنكاره سبحانه وتعالى لهذا الأمر المنكر الذي فعلوه من تكذيبهم للرسل وعنادهم. كان إنكار الله تبارك وتعالى لذلك أمر عظيم جدا. إغراق يعني قوم نوح، إغراق الأرض كلها عن بكرة أبيها، استئصال عاد، استئصال ثمود، إهلاك قوم إبراهيم بما أهلكهم الله تبارك وتعالى به، قوم لوط الذين أفك الله تبارك وتعالى عليهم قراهم، أصحاب مدين الذين أخذهم عذاب يوم الظلة، قوم موسى الذين أهلكهم الله تبارك وتعالى بما أهلكهم به بالغرق بالخسف، فخسفنا به وبداره الأرض، قارون. قال جل وعلا: فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. ثم قال: فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة. كأي من قرية، كثير من هذه القرى، وانظر ما كان وما استقر من أمرها بعد ذلك. أهلكناها وهي ظالمة، ولا يهلك الله تبارك وتعالى هذه القرى إلا وهي ظالمة، فهي خاوية على عروشها. بعد أن أزاح الله تبارك وتعالى لا خاوة على عروشها، تركت أرضهم يباب خراب ليس فيها أحد. فمع التقادم سقطت السقوف ثم سقطت الجدران
فوق هذه السقوف فهي خاوية على عروشها، وبئر معطلة، بئر لا يسقى منها، اترك. بعد ذلك التزاحم عليها، وقصر مشيد، قصر كان مشيدا كقصوره المشيدة، كم ترك الفراعنة من قصور مشيدة لم يسكنها بعدهم أحد، كم ترك الثمود من قصور نحتوها في الصخور وإلى يومنا هذا ما سكنها بعدهم أحد. ثم وجه الله تبارك وتعالى قال أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها، ما يساروا في الأرض مشوا فيها فتكون لهم قلوب، ونسب الله تبارك وتعالى العقل إلى القلب، فإن العقل وهو الفهم والمعرفة إنما يكون عن طريق القلب، هذه العضلة التي في الصدر، تكون لهم قلوب يعقلون بها فيشوفوا مصارع هؤلاء الغابرين فيتعظوا ويعتبروا، وأنهم إن عاندوا الرب تبارك وتعالى كما عاند هؤلاء نالهم من العقوبة ما نال أولئك، فإن الله لا يحابي أحد سبحانه وتعالى، فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها، أذن يسمعون بها النذير من الله تبارك وتعالى، وقد أنذرهم الله تبارك وتعالى بهذا الكتاب المعجز الواضح البين، فإنها لا تعمى الأبصار، لا تعمى الأبصار، هذه العيون نفى الله عز وجل عنها العمى، لأن عماها عمى جزئي، وقد يكون الإنسان يعمى ببصره، لكن إذا كان قلبه يعقل وله فهم وعلم فإنه ينتفع بكثير من حياته الدنيوية، ينتفع بالآخرة، ينتفع بآخرته، يؤمن فيهتدي، فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. هذا العمى الحقيقي. إذا كان هناك عمى حقيقي ممكن إنسان يعمى فيفقد أي باب للنفع، هو عمى القلب، فالعمى الحقيقي عمى القلب، وإنما عمى البصر لا يقاس بتاتا يعني بعمى يعني القلب، ولكن تعمى القلوب التي في الصدور، هذا العمى. وهؤلاء نسب الله تبارك وتعالى لهم عمى القلوب، ما يفهم، قلوبهم عمية لا يدخلها فقه ولا فهم ولا علم، فلذلك لم يستفيدوا بعد ذلك بما حوله. إذا عمى القلب خلاص البصر تبع له والسمع تبع له، ما يستفيد بكل جارحة الله. ثم استهزأ الله تبارك وتعالى وبيان أنهم يعني من عماهم في عمى شديد جدا. قال جل وعلا ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. ويستعجلونك الكفار يطلبون أن يعجل لهم العذاب، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قد جاء مبين لهم أن هذه إذا استمرتم على هذا الأمر عقوبة الله تأتيكم، عقوبته في الدنيا عقوبته في الآخرة. ارعوه، ارجعوا إلى ربكم سبحانه وتعالى، آمنوا به، فإنكم من يعني استمرتم على ما أنتم فيه عاقبكم الرب. يقولوا هاتوا، فيستعجلوا هذا العذاب، يقولوا هاتوا، هاته الآن. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجرة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. فقد كانوا استهزاء بالنبي صلى الله عليه وسلم، يقولوا هات هذا العذاب. ويستعجلونك بالعذاب، عذاب الرب تبارك وتعالى. قال جل وعلا ولن يخلف الله وعده. توعدهم الله تبارك وتعالى بالعذاب، فالله لا يخلف وعده، سيأتيه. لا يمكن أن الله تبارك وتعالى يقول أنه سيعذب الكافر الذي يأتيه كافر ويخلف الله تبارك وتعالى، لا بد. فوعيد الله تبارك وتعالى يعني بالكفار وعذابه بهم ملحق، لا بد يكون. ولن يخلف الله وعده. فكرين أن ربنا سبحانه وتعالى سيغير كلامه ويوديه. ثم قالوا إن يوما عند ربك كألف سنة مما تعد. وإن يوما عند ربك، حساب الرب تبارك وتعالى، أيام الرب جل وعلا في الآخرة كألف سنة مما تعدون. يعني لو كانوا بيوم واحد، لو عذبوا يوما واحدا لكان هذا اليوم بحساب الرب 1000 سنة مما يعده الإنسان على هذا. ليش يستعجل فيه؟ فكيف يستعجل هذا الأعمى، يستعجل عذاب الرب تبارك وتعالى؟ ولو يوم عذب يوم واحد عند الله فإنه سيكون 1000 سنة. فماذا يستعجل منه المجرمون؟ وطبعا لن يعذبوا يوما واحدا، وإنما عقب متتاوي لابثين فيها أحقابا
لا يذوقون فيها بردا ولا شراب. وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. وهذا في غاية التهديد والوعيد وبيان إن يعني العقوبة عند الله تبارك وتعالى عقوبة شديدة، وأنه إن جاءهم هذا العذاب فلن يصرف عنه، ولو كان لو بيوم يعني من هديت لو يوم واحد لا كان هذا طوله. ثم قال جل وعلا: وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. وكأي من قرية، قرى كثيرة، من هذه القرى الظالمة الكافرة أمليت لها وهي ظالمة. أمليت لها أمهلها الله تبارك وتعالى، أعطاها مهلة طويلة مع الكفر، لكنه لم ينزل عليهم العقوبة في الوقت والتو، وإنما أعطاها مهلة طويلة تبقى فيها في الكفر وهي ظالم، حال كونها كانت ظالمة بالكفر والعناد، لكن الله تبارك وتعالى أمد لها في أجرها. ثم أخذتها في نهاية المطاف، لابد في نهاية المطاف تكون العقوبة. أخذها الله تبارك وتعالى بالعذاب في هذه، وإلي المصير، وإلى الله لا إلى غيره سبحانه وتعالى مصير العباد، لتكون عذاب الآخرة، وعذاب الآخرة أشد من عذاب الدنيا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصار. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. هذه مقالة بعد هذا التهديد والوعيد بعقوبة الله تبارك وتعالى في الدنيا والآخرة، وأن هذه هي مصارع الغابرين فلينظروها ولا بد أن يتفكروا. عند ذلك جاءت بها هنا أن أجمل الله تبارك وتعالى نذارة النبي وأخبرهم هذا: قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم، والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. هاتان الآيتان جمعت كل يعني رسالة النبي صلى الله عليه وسلم. 3 آيات هذه جمعت كل رسالة النبي صلى الله عليه وسلم. قل يا أيها الناس، أمر من الله تبارك وتعالى لأن يعلن النبي صلى الله عليه وسلم رسالته ودعوته للناس. يا أيها الناس نداء إلى كل من في الأرض، إلى كل الناس على اختلاف ألوانهم وأشكالهم وقبائلهم وأجناسهم. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. إنما بالحصر، أنا الرسول لكم كلكم نذير مبين. نذير بين واضح النذارة، والنذارة الإخبار بما يسوء، التهديد بأمر عظيم جدا من الشر. فالنبي نذير، ونذير بين يدي الساعة، نذير قبل العقوبة التي ستحل بمن لا يؤمن بالله تبارك وتعالى. إنما أنا لكم نذير مبين. ثم المصائر ستكون على هذا النحو: فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. فالذين آمنوا بما أرسلت به، بما أرسله الله، بما أرسل به هذا النبي صلوات الله والسلام عليه، معاني الإيمان، وعملوا الصالحات. الصالحات جمع صالحة وهي الأعمال الصالحة. كل ما أمر الله تبارك وتعالى به فهو عمل صالح في ذاته، في خير في ذاته. الصلاة والصيام والزكاة والحج وبر الوالدين وصدق الحديث وإحسان الجار وتوزيع الثروة، هذا توزيع العادل بالميراث، وأحكام النكاح وأحكام الطلاق، كل هذه عمل صالح. فكل ما أمر الله تبارك وتعالى به أن يسار إنما هو عمل صالح يصلح حال هذا الإنسان في الدنيا، وكذلك يصلح صالح بما يثيب الله تبارك وتعالى عليه في الآخرة. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. لهم مغفرة لذنوبهم، سيئاتهم التي أساءوا فيها وأخطأوا فيها يغفر الله تبارك وتعالى، لا يحاسبهم عليه، يزيلها الله تبارك وتعالى. ورزق كريم في الجنة، كريم نفيس، ما في أنفس وأعظم من رزق الجنة التي ذخره الله تبارك وتعالى وأعده لعباده المؤمنين. لهم رزق كريم في الجنة: فراش وثير، ماء نمير، زوجة حسناء، طير يعني مما يشتهي، طعام مما يشتهون، شراب مما يشتهون، لباس من سندس واستبرق
ولدان مخلدون، ملك كبير واسع يعني فوق الحدود والسدود، نهر مضطرد، جنة على رزق كريم بكل معنى الرزق. ولكم فيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. فكل ما تشتهيه النفوس موجود، بل وما تدعيه النفوس، ما تشتهيه موجود، تشتهيه يكون موجود، وكل ما تدعيه أي شيء يعني يعن على بالهم يريدون أن يكون فيكون. وتلذ الأعين، كل ما هو يعني إذا سقطت عليه العين التذت به بمرآه كله جميل، أشجارها، ثمارها، أطيارها، نساؤها، أنغامها، تربتها، ملاعبها، أسواقها، اجتماع أهلها، سررها، أكوابها، كل ما هو لذة للنظر، وأنتم فيها خالدون. وكذلك لا رحيل ولا حول عن هذه الجنة. فرزق كريم بكل معاني يعني النفس، رزق كريم، لهم مغفرة من ربهم سبحانه وتعالى. خلاص يقول لهم خلاص هذا كل ما أذنبتموه خلاص، حلوا عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا، ورزق كريم. فهؤلاء الذين آمنوا وعملوا الصالحات، هذه نذارة النبي صلى الله عليه وسلم وإخباره سبحانه وتعالى بهد العذاب الشديد، النذارة الشديدة، لكن الذين آمنوا لهم هذه الأمان والبشرى من الله تبارك وتعالى. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين دول أهل الكفار، والسعي هو النشاط والجري في آيات الله تبارك وتعالى. معاجزين أي للرب، يعني يريدون أن يعجزوا الله تبارك وتعالى، إما بأنهم يعني يعاندوه ويقيموا ما شاءوا هم من كفرهم وعنادهم، وأنهم يعني سيفلتون، لن يقدر عليهم الرب تبارك وتعالى. أو كذلك يريدون أن يبطلوا دين الله تبارك وتعالى، فهم معاجزين لرسل الله تبارك وتعالى، يريدون إبطال حجتهم وإذهاب أمرهم وانتصارهم عليهم، وإذهاب هذا الدين، أنهم يذهبونه من الأرض ويبقى يعني كفرهم وعناده. فهم يسعون في آيات الله معاجزين، يظنون أنهم سيعجزوا الرب تبارك وتعالى هروبا منه أو انتصارا عليه وانتصارا على دينه وتضييعا لهذا الأمر، ساروا بهذا الأمر، أو سيرا في هواهم وما يشاءون، يفعلوا ما يشاء، وأنه لن يقدر عليهم أحد. قال جل وعلا أولئك أصحاب الجحيم. أولئك الذين يعني سعوا في هذه الحياة على هذا النحو معاندين للرب تبارك وتعالى معاجزين له، أصحاب الجحيم. أصحابه كأنهم ملكوه قعدوا فيه، هذا دارهم الذي خلاص سكنوا هديت، أو أصحابه المصاحبون له، فهم المصاحبون للجحيم لا خروج لهم منه، هذه دارهم. والجحيم النار العظيمة، النار العظيمة، السجن هذا العظيم الذي أعده الله تبارك وتعالى بفراش من نار وهوة عميقة، 70 عام يسقط الحجر من شفير جهنم لا يصل قاعها، جدران من نار أحاط بهم سرادقها، غطاء من نار، لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش، فهم في نار من تحت أسفلهم ونار من فوق. يوم يأتيهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم، فالعذاب عذاب النار يأتيهم من كل مكان، من فوق ومن تحت. فهذا الجحيم، هذه الجحيم، هذا الفرن العظيم المتقد الذي لا تخبو ناره ولا ينتهي أواره ولا تفقد حرارته ولا يفتر، كما قال الله عز وجل لا يتفتر عنه.
وهي تفور. قل الله عز وجل النار وهي تفور تكاد تميز من الغيظ، تكاد تميز من الغيظ، شدة على هؤلاء، على أهلها الذين هم فيها، فدول أصحاب الجحيم. هؤلاء الذين عاجزوا الرب وعاندوه وسعوا في آياته معاجزين يريدون إبطال دينه ويعني إزالة رسالته وتثبيت كفرهم، هذا مصيره. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. هذه خلاصة دعوة النبي. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. أنا هذا عملي وشغلتي، أنا فقط أرسلني الله تبارك وتعالى بهذه الرسالة، أنا نذير مبين للجميع. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. الذي آمن بالله تبارك وتعالى، آمن بما أرسلت به، هؤلاء لهم مغفرة من ربهم سبحانه وتعالى رزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. وهذا فيه بيان أن هؤلاء المعاندين لا بد أن يهزموا هذه الهزيمة ويذلوا هذا الذل، أولئك أصحاب الجحيم. ثم بدأ فاصل جديد من هذه السورة، وهذا الفاصل في بيان نوع من الاختبار والفتنة التي يختبر الله تبارك وتعالى بها عباده المؤمنين. فقال جل وعلا: وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. يخبر سبحانه وتعالى يقول: وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي، أن الله لم يرسل قبل النبي محمد من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى. قيل معنى تمنى هنا أي قرأ، والقراءة تسمى الأمنية، إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته، يعني ألقى الشيطان شيئا من عنده في قراءة النبي صلى الله عليه وسلم فتصل أسماع يعني بعض الناس فيسمع منها غير الحق الذي سمعه عن طريق هذا النبي، وهو يظن يعني الذي سمع عن طريق هذا الشيطان وهو يظن أن هذا من الله تبارك وتعالى ومن النبي. ألقى الشيطان في أمنيته. قال جل وعلا: فينسخ الله ما يلقي الشيطان. ينسخ الله ما يلقي الشيطان إما بإنزال الآيات التي تبين هذا الباطل الذي ألقاه الشيطان، إما ألقاه في أسماعهم وإما يلقيه الشيطان في قلوبهم. فقد يلقي الشيطان في قلوب يعني من يسمعون النبي أنه قال هذا القول والنبي لم يقله، أو في أسماعهم أنهم سمعوا هذا أن النبي قاله ولم يقله النبي صلى الله عليه وسلم وليس من آيات الله تبارك وتعالى. فينسخ الله ما يلقي الشيطان بما ينزله الله تبارك وتعالى من عنده ثم يحكم الله آياته. يحكم الله آياته الإحكام الإتقاء، أنها تتقن لا يتطرق الخلل إليها فيكون أمرها واضح بين. آيات الله تبين الحق في كل باب من الأبواب، في معرفة الله، في الإيمان به، في أحكامه، في أوامره، في نواهيه سبحانه وتعالى. ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. الله سبحانه وتعالى عليم بكل الأمور سبحانه وتعالى، حكيم يضع الأمور كلها في نصابها سبحانه وتعالى، فلا يوضع أمر في غير نصاب. أخبر سبحانه وتعالى أن هذا من قضائه وقدره. قال: ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. يعني ليجعل الله، يعني يفعل الله تبارك وتعالى هذا، جعل الشيطان يفعل هذا الفعل ما يلقيه في آذان الكفار أو في قلوبهم مما يعني يظنون أنه من كلام الله تبارك وتعالى، من كلام الرسول. الله يقول: ليجعل ما يلقي الشيطان بهذا الإلقاء فتنة للذين في قلوبهم مرض، تكون فتنة لهم يفتن به، يظن أنها الله أمر بهذا ونهى عن هذا ولم يأمر الله تبارك وتعالى بهذا ولم ينهى عن هذا، فيتبع هذا الباطل الذي ألقاه الشيطان. لهذا الصنفين في قلوبهم مرض، مرض الشك والريبة وعدم الاستقامة على الأمر،
والقاسية قلوبهم، أهل قسوة القلوب الذين لا تخشع قلوبهم لله تبارك وتعالى ولا تخاف من الله تبارك وتعالى، فتستمرئ هذا الباطل وتحبه وتأخذه. ثم قال جل وعلا: وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. إن أهل الظلم ظالمين الذين ظلموا هذا الظلم واتبعوا ما قاله الشيطان قولا سمعوه أو وسوسة في قلوبهم، لفي شقاق بعيد. شقاق، هم مختلفون ومتشاقون عن الحق، فهم ليسوا على قول واحد وعلى رأي واحد، وإنما بآراء شتى. ومن هذه الآراء هذه يعني الأقوال المختلفة التي يلقيها الشيطان في قلوبهم وفي أذهانهم. قد جاء هنا حديث ضعيف في سبب نزول هذه الآيات، وهي أن النبي وهو يقرأ سورة النجم صلوات الله وسلامه عليه في محضر من الكفار، سمع الكفار من ضمن الآيات تلك من آيات الله تبارك وتعالى: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى. وهذه السورة كلها داعية إلى توحيد الله تبارك وتعالى، وبيان يعني جهل الكفار في أن الذي عبادتهم التي عبدوا الله تبارك وتعالى بها، وخاصة في الملائكة، إنما هي ظنون، يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. وقال جل وعلا: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. وكم من ملك في السماوات، كم كثير، ملائكة كثير، لا تغني شفاعتهم شيئا لمن يشفعون له إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء، أي من الملائكة، ويرضى سبحانه وتعالى عن المشفوع فيه. فالملائكة لا تشفع إلا بأمر الله تبارك وتعالى. أدخل في قراءة النبي، أدخل الشيطان في قراءة النبي تلك الغرانيق العلا وإن شفاعتهن لترتجى. تلك الغرانيق جمع غرنوق، والغرنوق طائر أبيض حريري الريش، له يعني خصلة من الريش الناعم في عند رأسه وكذلك عند بطنه، يسميه بعض الناس أبو قردان. هذه الطيور البيضاء تشبه يعني أنهم يشبهون الملائكة بهذه الطيور. تلك الغرانيق العلا، الغرانيق العلا يعني الملائكة الذين هم يعني في هذه الصورة كأنهم طيور بيضاء. وإن شفاعتهن لترتجى. وأن الكفار سمعوا هذا، فلما سمعوا هذا رضوا عن النبي وقالوا: لقد ذكر آلهتنا بخير، قد ذكر آلهتنا الملائكة بخير. وأنهم لما كانوا حول النبي صلى الله عليه وسلم وجاءت السجدة التي في آخر هذه السورة، آخر سورة النجم، فسجد النبي وسجد معه يعني الكفار جميعا، من باب أنهم قد ذكر النبي يعني آلهتهم بخير. هذه القصة الحقيقة قصة مختلقة وضعيفة ولا تصح لها بإسناد، وهي تخالف لا شك يعني يعني سياق الآيات هنا. وكذلك نفس هذا الذي قالوه بأن النبي صلى الله عليه وسلم قاله، أو أن الذي ألقاه الشيطان تلك الغرانيق العلا وإن شفاعتهن لترتجى، في السورة أصلا يعني بيان إبطال لهذا الأمر في نفس السورة. قال تبارك وتعالى: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. فإبطال اعتقاد الكفار في الملائكة وأنهم بنات الله، وأن لهم شفاعة عند الرب تبارك وتعالى. فلا يمكن أن تكون يعني هذه الكلمة التي ألقاها الشيطان في هذا الوقت وفي هذا السياق مع هذه السورة. الشاهد أن هذا الحديث، حديث الغرانيق، حديث ضعيف ولا يصح أن تفسر به كذلك يعني هذه السورة. والخلاصة أن الشيطان يلقي في قراءة النبي صلى الله عليه وسلم إما في آذان الكفار وإما في قلوبهم غير الحق، وإن الله تبارك وتعالى يحكم آياته وينزل سبحانه وتعالى ما يبطل الباطل الذي يلقيه الشيطان.
وطبعا ما يعرف ما يلقيه الشيطان بما يخرجه هؤلاء الكفار من هذه الشبهة، فإنهم لا يأتوا بشبهة إلا وأنزل الله تبارك وتعالى ما يدحضها، كما قال تبارك وتعالى: ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. على كل حال إن شاء الله نعود إلى هذه الآيات لاستكمال ما فيها في الحلقة الآتية إن شاء الله. أصلي وأسلم على عبد الله ورسوله سيدنا ونبينا محمد. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.